حظر النقاب في المدارس المصرية. قرار من وزارة التربية والتعليم قبل بداية العام الدراسي بحظر ارتداء الطالبات للنقاب داخل المدارس. مش كده وبس، لا كمان الحجاب او غطاء الرأس اختياري للطالبات وكمان بعلم ولي الامر. يعني ما بقاش في مدرسة هتقدر تمنع طالبة انها تخش لانها مش لابسة طرحة، ولا في مدرس او مدير يقدر ان هو يجبر طالبة انها تلبس الحجاب او غطاء الرأس. طب لو ده حصل، حضرتك كولي امر قدامك حاجتين: انك بتقدم بلاغ في اقرب اداره تعليميه تابعه ليها المدرسه، وكمان ان انت حل تاني ما نتمناش نوصل له، انك بتعمل اثبات حاله في اسم الشرطه، وما نتمناش العلاقه بين ولي الامر وبين المدرسه توصل للعلاقه او للشكل ده. القرار فيه لغط كتير ما بين مؤيد وما بين معارض. يعني احنا مش هنتكلم عن راينا الشخصي، رأي علماء الإسلام وشيوخ الأزهر السابقين والحاليين إن